السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. البط اللي في الصورة قدام حضراتكم ده دلوقتي ده بط فرنساوي بيور. بط فرنساوي بيور. طبعا البط ده أنا هتكلم في الفيديو ده إن شاء الله عن شوية إضافات مهمة للعلف، عشان جالي سؤال وأغلب الأسئلة اللي بتجيلي على القناة بتبقى عن البط، وفي شوية أسئلة إن شاء الله هجاوب عليها في الفيديو ده. إن شاء الله تفيد حضراتكم في الفيديو. لكن قبل ما أبدأ الفيديو، يا ريت اللي يشوف الفيديو معانا في قناتكم قناة يوميات مصطفى الخميس ومزرعته يشترك معانا في القناة عشان يوصله إشعار بكل فيديو جديد هينزل على قناتنا. كل عام وحضراتكم طيبين. أي حد عنده سؤال يسيبه تحت في التعليقات، سايب لكم رابط جروب الواتس لأي حد عنده سؤال يدخل يشترك معانا ويوصله إشعار بكل فيديو جديد إن شاء الله. بس أمانة عليكم جميعا لكل من فتح الفيديو ده وشاهد الفيديو ده، إن عجبك الفيديو واستفدت مني ما تنسيش تعملي لي لايك للفيديو عشان يرفعني في المقترحات وكل الناس تشوفه وتستفيد. كل عام وحضراتكم طيبين متابعين قناة يوميات مصطفى الخميس ومزرعته. معاكم أخوكم مصطفى الخميس. موضوعنا في فيديو البط اللي قدام حضراتكم ده بسم الله ما شاء الله. شايفين دماغ البط زي ما حضراتكم شايفين؟ دماغ البط كبيرة والمنقار عريض. ده البط الفرنساوي البيور. طبعا في تربية البط الفرنساوي البيور بعد ما يوصل للعمر ده احنا عايزين البط يريش بسرعة. ايه اللي يخلي البط يريش بسرعة؟ الأكل الكويس. معانا شيء أساسي العلف بتاع البط. العلف بتاع البط لازم يكون بروتين 23% بروتين لحد ما البط يرمي كتف. بيسموه يرمي كتف، يعني يطلع له شوية ريش صغيرين على الكتف هنا كده. يطلع له شوية ريش على الكتف. يقولك البط كده يرمي كتف، وبيرمي كتف بعد عمر 27 يوم. في البط الفرنساوي البط المشهور ده. الشيء الأساسي معانا اللي هو العلف. لازم يكون علف 23% بروتين عشان البط يريش معانا بسرعة. البط الفرنساوي البيور دايما نربي البط في أماكن واسعة. في إضافات مهمة جدا لازم هنضيفها على العلف، وإضافات هنضيفها على الماء عشان نحمي البط من الفيروسات اللي بتصيبه. هنضيف سنتي كلور على لتر المية. سنتي كلور على اللتر المية. والكلور نوعين، في منه كلوركس أرضيات وفي منه اللي هو الكلور العادي. هنضيف سنتي على اللتر المية. طبعا البط في العمر ده اللي هو العمر الدون شهر، اللي هو أقل من شهر، بيبقى معرض للإصابة بالفيروسات. استنوا الفيديو بكرة إن شاء الله هطلع فيه شخصيا وأتكلم عن البط ده، والفيديو إن شاء الله هينزل بعد ده، يعني هيبقى موجود على القناة للي هيشوف الفيديو ده دلوقتي واللي هيشوفه في المستقبل. ايه اللي يخلي البط بقى عمره يوم وبيومين؟ ان البط يفضل شبعان معانا، ان احنا ما نجوعش البط، لان في ناس بتعامل البط معاملة قاسية. يعني تأكل البط مرة واحدة بس في اليوم، اللي هي مثلا العصر بتأكله مرة العصر، كل يوم العصر مرة. ده ما تستنيش ان البط يجيب معاكي انتاج، لان لو الاكل ما غابش قدام البط مدة طويلة البط مش هيجيب انتاج معانا. البط مش هيجيب انتاج في الاعمار دي بالذات. الاكل لازم يفضل قدام البط مدة طويلة، ما يجوعش في المدة ديت اللي هي بالذات مرحلة التريش. ومن أسباب الافتراس برضو اللي بيجي للبط، يعني أنا سمعت برضو هو البط الفرنساوي بيجيله افتراس، لأن هي بتقول أنا عند البط الفرنساوي بيعض في بعضه. فلما صورت للبط لقيت البط حالته لا يرثى لها. يعني البط زي ما بياكلش. قلت لها بتاكلي؟ قالت انا شفت فيديو على اليوتيوب بديل للناس نشرة بديل للعلف فحطت لهم البديل ده. قلت لها في العمر ده ما تحطيش بديل للعلف. البديل للعلف يا جماعة بيتحط للأعمار الكبيرة، بيتحط للأعمار الكبيرة اللي هي أعمار فوق الشهرين، اللي هي مرحلة ما بعد التريش. يعني خلاص البط ريش وطلع له ريش في الأجنحة وريش في الأكتاف، والريش الصغير ده طبعا راح وطلع الريش الكبير. فبنحط له بدائل للعلف، وهي بتبقى خلطات نسبة البروتين فيها بتبقى قليلة برضو. لما سألتها البط بيجوع معاكي؟ قالت لا، أنا بطلع له كل يوم مرة.
مرة العصر، وبتحط له الأكل وبتنزل وتحط له أكل كتير. العبرة مش بالأكل الكتير يا جماعة، الأكل بيبوظ قدام البط وبيبقى ريحته وطعمه مش مستساغ لدى البط. فهنحط للبط الأكل يعني الصبح مرة والعصر مرة، مرتين في اليوم أقل حاجة. ماشي. حاجة مهمة لازم نعرفها إن البط الفرنساوي مناعته ضعيفة، يعني مش زي البط المسكوفي اللي هو أقوى البط في المناعة ووراء البغالي والسوداني، دول بط مناعتهم قوية. إنما البط المشهور ده البط الفرنساوي محتاج مننا اهتمام. اللي يخلي البط يوم وبيومين مش حطيت معلقة على لتر المية خلت عمر البط يوم وبيومين، ده كلته كلام، ده كلته غنى. اللي يخلي البط يوم وبيومين الأكل الكويس والرعاية الكويسة، وإن البط ما يجوعش معانا بالذات في الأعمار الصغيرة ديت اللي هي الأعمار بتاعت التريش. ده كان موضوعنا الفيديو. يا رب يكون الفيديو يعجب حضراتكم وما كنتش طولت عليكم فيه. أي حد عنده سؤال يسيبه تحت في التعليقات وأنا تحت أمركم جميعا. دمتم في أمان الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.